Re السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ هيا ما انا باش نطول في les vidéos تاع 20 minutes ولا un quart d'heure هكا، ما نبقاش ندور منه، نعاود هكا، ما نعاودوش نولو مع ال feu rouge، نروحو مالي وين ما كانش feu rouge. نوريكم وين كاين l'assurance، اللي يسحق l'assurance يجي يدير عند رابح حسيني صاحبي. هذا وقت السير، وقت lycée plutôt، حتى لدروك مع هادي ولا مع هادي. هاي l'assurance هنايا تما la carte هادي هنايا، رواحو كاين promotion 50%. خرجنا مع هادي stop، يلا عاودو نروحو. ولي هذا رانا بولفار كوبا، وني قلت لكم هاد la résidence من داك نروحو ليستو كيما موالف. هذاك مش عارف لا قلت لكم ولا هذاك مارطو بلعوله plutôt تاع العقيد، قال لك راه يسبب الازعاج للجوارين، داروا فيه برية عجل الدخان fumée تاع الشوا. هضرت لكم على هاد ال sujet ولا راني نعقل. انا واحد ال commerçant، واحد كان لاباس بيه وقال كبر الرزق تاعه كولا، قال اكبر غلطه يطيح فيها التاجر كي يكبر رزقه. وراني نشوف بلي عندها الصح والله. قال لك كيقولوا تاع سقسي مجرب، سقسي مجرب، سقسي طبيعي ولا سقسي طبيعي، سقسي مجرب ولا المهم قالها والله لا نيشان. راني نشوف هذول يكبروا c'est vrai في البداية، بصح غادي les charges يزيدو، كريا تزيد، خدامه يزيدو، بزاف صوالح تنطور غير في بلاصتك تخدم غير على هاد الصوالح، فايده ما كاش. بصح انا كيما قلت الاولى، هذا هو البولفار، هذا البولفار اللي فيه طبا spécialistes بزاف، كاع الطبا، كاع الانواع تاع الطبا كاين هنا، كاع من rond-point تاع ال feu rouge، من rond-point تاع ال feu rouge حتى لهنا كاين كاع الطبا اللي تحوسوا عليهم، كاع dentiste، cardio، gynécologue، مانيش عارف cardiologue، هنا laboratoire، كاع كاع dentaire، هادي كاع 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 اللي الطب اللي الطبيب تحوسوا عليه كاين في هاد الطريق، مابقاش نسميهم لكم كاع، mais كاين كاع هنايا، كاع كاع cardiologue، هاد gynécologue، كاع كاع هذا شنو gastrologue كاين. هذا واش يبدو منا من الباطنة هذه الاولى كاين بزاف، ها هنايا الباطنة معمره، ها راهي على ها راهي à droite، échographie، diabète، goitre، كاع. انا حرقت ولا والله ما شفت كاع. المهم هذاك البولفار فيه الطبه بزاف، واحد ما يعرفش ويغي ياخذ يجي directement تما. donc رانا هاودين على les HLM عند supérette، كيسموها هذيك supérette، هذا اللي هنا تاع سي هذا supérette، هذا les HLM والله نسيت اسمه، طراري، supérette طراري. منا يدفعوا ال caution تاع اسبانيا ولا هذيك ال BLS، منا هذيك كاع مكاش منها هذيك. واحد يدير dossier نيشان يعطوه، ما يعطوهش. واحد يدير dossier كيقولوا ماشي تاعي يعطوه، يا ما فهمتو. هي كتعب لي ما يتريتوش كاع الدوسيات، والله اعلم. يخونوا في تليفونات هذوك يضربوا الجيب. 11 هذا ظلمتها مسكين. B1 نقرا في الجامعة، كنت نركب في ال B، كنت ننزل من ال PR في صديقيه ال PT، وتما ندخل للدار. شي يخونوا normal. ولا خطره هكا واحد داونا تليفون، جبدو تليفون حط ردوه لك، لا شاب عيني يعني شو كما شفت كي خاوني، بصح كي جا قال لها هكاك التليفون طاح له وداوه له، هادو ما عجبهمش ردوه. Les HLM، bijouterie H&M، la mairie. خصني كارت زيادة كاع، تجي la mairie تلقى كولا. كيتو هذيك شنو نقول تقول حاطينها كيما راهي هاكا محطوطة، شوف ال vide تحتها. نخرجوا عند Algérie Télécom. منا كاين هذاك laboratoire هنا تاع هذا تاع les HLM هادو بالعالي. هنايا كاين ثاني laboratoire تاع الخلايا، شحال كيعيطوا لهم وصلنا تاع غالي، مخبر امراض الخلايا والانسجه. خطرة واحد السنة هنا عندهم تطلب له شنو يديروا غير هما والله الناس، والله الله يحسن عاونها. وسني خطرة ثاني قلنا لكم نديروا اعمال خيرية في سني، سقسيت على واحد les analyses في كيسموها بلاطو، هذاك الشارع تاع بلاطو. قالت لي 4 مليون 200، 4 مليون 4 مليون قريب 4 مليون 700، قالت لي قريب 4 مليون 670 ولا. كنت كتلقى واحد les analyses نبعثهم من فرنسا ولا يعني فايتها خويا. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادي client هاك هو فايت، نجي واحد زعما شوية ثقيل وكاع، كون جيتو خفيف ولا يكملوا معاك normal، يشوفها ما يدوش راسه هاك وهاك يزين روحه. طيب شوية تاع ما قلق واش باه ربي زعما. كاين. يعني هذا ولده، نحكي لكم عليه غير شويه. هذا ولده نهار اللي ربح الباك، ولده نهار اللي ربح الباك مرض مازال ما عرفوش، راه فيه 2 ans، راه فيه 2 ans مسكين. كاع دار له كاع التحاليل، راديويات، رقيه، اللي تقولها له وتعيط له تقول له دير له مانيش عارف شنو، n'importe تقول له ديرها باش زعما غادي ولده n'importe اي حاجة يديرها، ما عرفش ماله. ودا مسكين ربح الباك، bloqua منا، bloqua قرايته، مازال ما قرا الجامعة كاع مسكين، كرعيه ينظر منهم، ما يقدرش يوقف على كرعيه. سيدي ولد انا عارفه، عارف كي كان وكي ولا، وخلعت، ما يقدرش يوقف. يعني هاد الخطرات هادي مسكين هو من بعد يعيط لي حمبوك اللي يروح للسبيطار فلاني تاع بلاطو تاني، غالب على بالك سيد خدام شهر بس عنده 4 ولاد. انا نقول لكم تعيار واحد يدير 4 ملايين و700، قدوس بخير، 4 ملايين و700 كل خطره. كيفاش dossier لفرنسا، dossier الاخر ما كاش. قلت له دير له dossier، قلت له دير له فيزا وديه، قال لي اني خايف امين زعما فيزا ونخسر منا ومنا ومن هيه، وما كان والو، ما قاولاش، ما عرفوش مرتاح يا ولا، ما عرفوش مرتاح يا ولا. ايوا انا حكينا les amis، رحنا بعيد، الله يشافيه والله يشافي كاع الناس اللي راهم. نقول حنا قلت لكم حاجة تاع مضر رانا هنا نعاونوا فيها وخلوها في ستره، الحمد لله يا ربي، ربي يوفقنا ان شاء الله. والسلام عليكم وتهلاو في روحكم، سلام. منا خرجت على l'histoire، ايوا تهلاو في روحكم، سلام.